انابيب ولكم بكهرمانة عمرها نصف قرن، فوقها مطوقينها. والله عيب عليكم، ولكم شوهتوا سمعة العاصمة بغداد. هنا نصب الشهيد، هاي اسمها الشهداء، لاقين عليها كابينات سوالت ضيق. ماكو شيء منجز يوازي حجم الإنفاق والأموال التي تخصص. نظافة، ماكو شيء اسمه فعلا مستوى مرضي من النظافة. أما المداخل بائسة بكل ما تعنيه الكلمة.